إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام علیکم یا اہل القبور. وعلیکم السلام یا اہل القبور. المنت السلام منک السلام علیک السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذی الجلال والإکرام. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اللہ اللہ ربی لا اشرک به شیئا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ. ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.